نعيم بيار. كلكم غتكونوا متفقين معايا باللي هذا هو جندي الخفاء اللي ما كيهضر عليه حتى شي واحد في المنتخب، اللاعب اللي تبارك الله قطع الماء والضوء على فرنسا والارجنتين. قاتل يا بايار، فنان ديال الكره، برافو بايار، برافو بايار، عطل الهجمة الارجنتين. ولكن واش عارفين الخوت باللي ماشي بزاف هادي نعيم كان اساسي مع منتخب فرنسا، ودا معاهم حتى بطولات اوروبا الاقل من 17 سنة، ولعب مع نجوم فرنسيين كبار بحال ديزيري دوي وزاير ايمري ولاعب اخرين كبار. La double nationalité sportive. Ouais, c'est ça. Alors, donc tes deux parents sont marocains. Bah, j'étais français, mais dans ma famille, on parle arabe, on supporte le Maroc, donc voilà. اليوم غتعرفوا القصة والمشوار اللي داز منه اكثر لعاب هادي وكيدير خدمة كبيرة في المنتخب، وشنو هو السبب اللي خلاه يسمح في فرنسا ويختار المغرب direct. وغتفاجئوا الخوت فاش غتعرفوا الفرقة اللي كيلعب فيها حاليا. Ouais, c'est comme si j'étais en toi, je l'ai toujours dit. Ça me fait chaud au cœur. ب 23 فبراير من عام 2005 غيتزاد نعيم في مدينة رينس الفرنسية من الأم إيناس والأب نجيب، اللي خلاو العائلة ديالهم اللي كتنحدر من أحد الدواوير في سيدي قاسم كاملين فخورين وفرحانين بيهم. فرحانين كل شيء، هشام بيار والحاج بيار وحبيبه، كنتمنى التوفيق كامل. واش ليك هاد الفرحة اللي فرحنا البارح، ما نعسناش حتى 4 الصباح وحنا فايقين. والقصة والحب نعيم بالكرة غيبداو في سن مبكرة، وبدات علاقته بالكرة غير من الشوارع د المدينة. وفاش غيشوف نجيب الحب والتعلق الكبير اللي عند ولده بالكرة غيشدو من يديه وغيديه باش يبدا يتدرب مع واحد الفريق صغير كاين تماك في المدينة سميتو Association de Croix-Rouge. بدا سجلو تماك في 2011 والعمر ديالو يلاه 6 سنين. نعيم غيلعب وغيتريني مع هذا الفريق لمدة عام واحد، ومن بعد في 2012 غينتقل لأكاديمية فريق سبورتين كلوب تينكو اللي كاين نيت في أحد أحياء مدينة رينس، واللي بالمناسبة هذا الفريق الخوت على الانتهاء ديالو والإفلاس ديالو في 2019. المهم بيار مع هذا الفريق هنا فين غيبدا يتعلم الأساسيات ديال الكرة وغتبدا تبان الموهبة ديالو، وغيكون من بين أكثر اللعابة المتألقين في الفريق، الشيء اللي غيجذب ليه أعين بزاف ديال الكشافة ومنقبي الأندية الفرنسية، واللي غيكون بينهم منقبي أكبر فريق كاين في المدينة ديالو فريق ستاد رينس، واللي ملي شافوه كشافي نادي رينس وكيفاش هادئ في اللعب ديالو وباين عنده مستقبل كبير، قرروا أنهم يخطفوه direct لأكاديمية ستاد رين عام 2014 وهو في العمر ديالو يلاه 9 سنين. هاد الخطوة الخوت غتكون خطوة كبيرة ومهمة في مشوار اللاعب، بحيث أخيرا جا البلاصة فين غيتعلم وغيتكون على أعلى المستويات. وبلا ما نهضر لكم على جودة تكوين هاد أكاديمية ستاد رين وشحال النجوم الكبار اللي خرجات، واللي آخرهم هو إيكيتيكي اللي تباع ب 90 مليون، وحتى المغربي أمير ريتشاردسون ولعابة أخرين. المهم نعيم مع ستاد رينس غيبدا التكوين ديالو وغيبدا يشارك مع فريق شباب في بزاف ديال البطولات الفرنسية، وغيكون من المواهب اللي باين عندهم مستقبل كبير. والمدربين والمؤطرين تماك كاملين كانوا كيهضروا على الانضباط ديالو في التدريب والجدية اللي كان كيخدم بيها. Qui est en train de s'imposer dans le groupe 2, qui est très performant aussi aux entraînements et aujourd'hui voilà la fierté de le voir en équipe de France et la fierté de le voir signer son premier contrat pro. Voilà. المهم نعيم غيبقى يتطور وكيتسلق مراتب الفئات السنية فريق رينس حتى غنوصلوا لعام 2022، وهنا فين غيتم الاستدعاء ديالو للمنتخب الفرنسي الأقل من 17 سنة المشارك في بطولة أوروبا، البطولة اللي شاركوا فيها نجوم كبار بحال ديزيري دوي وزاير إيمري ونجوم أخرين. وبيار كان من نجوم المنتخب الفرنسي في ديك البطولة، وكان ديما كيلعب أساسي، وقدر أنه في النهاية يتوج مع المنتخب الفرنسي بديك البطولة من بعد ما ربحوا البرتغال. وكملاحظة الخوت في هاد الوقيته بيار كان كيلعب في مركز وسط ميدان دفاعي يعني casseur، وكان كيلعب حتى جناح ايسر، هادشي اللي كيبين دابا مزيان علاش هو كيعرف يراوغ مع المنتخب وكيعرف يلعب برجليه مزيان. المهم بيار من بعد ما دا اليورو مع فرنسا ورجع لفرقته ستاد رينس، رجع لعاب اخر، لعاب شافوا les qualités ديالو بزاف الفراقي وبزاف منهم حاطين عليه العين، وابرز هاد الفراقي كان فريق PSG وانتر ميلانو بولونيا الايطاليين. المهم مسؤولي ستاد رينس ملي غيشوفوا هادشي غيقرروا انهم يحميو اللعاب وغيسينيو معاه اول contrat احترافية في المسيرة ديالو عام 2022. هاد اللحظة الخوت كانت استثنائية وتاريخية بالنسبة لبيار، وخاصة الأب ديالو اللي قاسى معاه بزاف، والحلم ديالو من ديما كان هو يشوف ولده في هذا المستوى. C'est comme si j'étais en toi, quoi. Ouais, c'est comme si j'étais en toi, je t'ai toujours dit. Toi, tu m'as Ça me fait chaud au cœur. بيار الخوت دابا رسميا ولا لعاب محترف، يعني كان كيشوف راسو خصو دابا يلعب في اعلى المستويات ويزيد يطور راسو، واهم حاجة هي يدير بلاصتو اولا على الاقل ياخذ الفرصة ديالو باش يلعب مع الفريق الاول د ستاد رانس اللي كيمارس في القسم الاول Ligue 1. ولكن بحكم المنافسة الكبيرة وعدم الثقة المدرب وحتى النتائج اللي ما كانتش مزيانه، يعني المدرب ما كانش عنده هامش الخطا وخايف يجرب شاب بحال بيار اللي مازال ما كملش حتى 18 عام، خايف يجربه في مركز حساس بحال وسط ميدان دفاعي، وهادشي اللي غيخلي بيار ما يلعبش مع الفريق الاول د رانس وما ياخدش حتى الفرصة ديالو في التواجد مع الفريق. فداك الشيء علاش غيقرر انه يغير الوجهة وياخذ تجربه جديده، والوجهه كانت هي نادي بولونيا اللي تعاقدوا معاه في صيف 2023 على سبيل الاعارة مع خيار الشراء. المهم بيار وصل لنادي جديد وبيئه جديدة، ولكن الهدف كان واضح، هو التألق ويحاول يلقى بلاصتو مع الفريق الاول. وفعلا غيبدا الموسم الاول ديالو مع فريق الشباب د بولونيا اللي كيتسماو بالبريمافيرا، ومع هذا الفريق غيتألق وغيبين مستوى كبير بزاف، بحيث غيماركي معاهم 6 ديال البيوت وغيعطي 6 ديال التمريرات الحاسمة، وغيكون في ذاك الموسم من افضل 3 ديال اللعابه في الفرقة. هذا الاداء الكبير غيخلي مسؤولي بولونيا يشوفوا فيه مشروع لعاب المستقبل، وغيقرروا انهم يشريو العقد ديالو رسميا مع عند نادي ستاد رانس. وفي البداية هذا الموسم غيبدا نعيم يستدعيه تياغو موتا مدرب الفريق الاول، وغيبدا يستدعيه باش يتدرب مع الفريق الاول د بولونيا وغيلعب معاهم ماتش واحد رسمي. وموراها مباشرة مسؤولين النادي غيقرروا اعاره اللاعب لنادي كالسيو فوغيا اللي كيلعب في الدرجة الثالثة الايطالية. والهدف د هذه الاعارة كان باين الخوت، هو انه يحتك وياخذ خبره ومن بعد يرجعوه للفريق الاول في بداية الموسم القادم. ولكن كنظن بان الاعارة ديالو ما غتطولش، خاصة فاش غيشوفوا مسؤولي بولونيا العجب العجاب والمستويات الكبيرة اللي كيقدم نعيم بيار مع المنتخب المغربي في هاد كاس العالم، وكيفاش كان كيخرج بالكرة وسط الضغط بكل هدوء وثقه، وكيفاش كيلعب agressif وكيقطع الكواري، وشحال من مرة كيغطي على اللعابه معمر في الجهة اليمنى، الشيء اللي كيبين النضج التكتيكي الكبير اللي عنده. اللاعب اللي نقدروا نقولوا الرسمية ديالو جات للمنتخب غير بالصدفة، بحيث الا تفرجتوا في الاول في كاس العالم فراه في الاول ما كانش كيلعب اساسي كاع، وكان القائد الصادق هو اللي كيلعب في بلاصتو وسط ميدان دفاعي، وبلاصه الصادق كان كيلعب من الاول سعد الحداد 10 كصانع العاب. ولكن ملي تصاب القائد الصادق تاحت الفرصة لبيار اللي بدا من الماتش د المكسيك هو اساسي، وبقى هكاك حتى الماتش د ال finale، ونقدروا نقولوا هو القطعة الناقصة اللي كانت عند المنتخب اللي ملي لقاها وهبي ما طلقش منها. ومشوار بيار مع المنتخب الفرنسي غيسالي في فئة اقل من 18 سنه، بحيث مباشرة بعد ما غيستدعيه وهبي لأول مرة في سبتمبر من عام 2023 باش يكون مع المنتخب المغربي الأقل من 20 سنة، اللاعب بيار ما ترددش وقرر أنه يمثل المنتخب المغربي. Alors, parce que tu as quand même la double nationalité sportive. Ouais, c'est ça. Alors, donc tes deux parents sont marocains. Et c'est d'où du coup la nationalité française? Ah bah, c'est de moi parce qu'ils sont venus en France quand ils étaient petits. Et du coup, bah, j'étais français, mais dans ma famille, on parle arabe, on supporte le Maroc. Donc voilà. Alors, comment t'as fait pour choisir le Maroc justement? Bah, avant, j'étais avec la France. Et après, c'était un Quelle choix. catégorie? En U17, j'ai fait U16, U17, U18. C'était un choix assez facile parce que je savais que j'allais le faire. J'ai juste trouvé le bon moment et sinon, الحمد لله, c'est. ولعب معاهم أول مرة جوج ماتشات ودية ضد بلجيكا، ومن تماك هو مع منتخب وهبي حتى لدابا. واللي نتمناه هو اننا نشوفوه اولا مع شي فرقه مزيانه، وثانيا اللي ما لا نشوفوه مع منتخب الركراكي، خاصة في اللحظات اللي غنكونوا فيهم رابحين والمنتخب الخصم مكبوب علينا وداير علينا الضغط. في هاد اللحظات بيار غيكون فعال وغيعاوننا بزاف في المنتخب. المهم الخوت، كانت هذه القصة د بيار اللي نتمناو ليه كل التوفيق ان شاء الله. ولا وصلتي لهنا بغيتك تكتب لي السمية ديال اللاعب اللي بغيتي ندير القصة ديالو، وانا غنحاول نديرها ان شاء الله. كان معكم فريد، مبروك علينا الكاس.